وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجارون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون ما لا يعلم نصيرا مما رزقناهم تالله تسألن عما كنتم تفترون ويجعلون للبنات سبحانه وله ما يشتهون إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبارى من القوم من سوء ما بشر به يمسكوا على هون حمل السفرى ولا ساء ما يحكمون للذين لا من الآخر مثل السوء لله المثل العالم هو العزيز الحكيم ولو يعاقب الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون تصف ألسنهم كذبا أن لهم حسنات لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون والله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأزينهم الشيطان أعمالهم فهو ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبينوا الذين اختلفوا فيه هدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام عبرة نسقيكم مما في بطون من بين فرث ودم لبنا خالصا للنساء وللشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تأخذ منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لعلكم يعقلون أوحى ربك للنحل اتخذ من الجبال بيوتا ويشهد مما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف فيه شفاء للناس إن في ذلك لعلكم يتفكرون الله خلقكم ثم توفاكم منكم من يرد إلى أرض الملك ليعلم بعد علمهم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في رزق الذين يفضل براد رزق على من منكم في سواء ومن نعمة الله الحمد والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من دون بيوتا تستضيفونها يوم ظعنكم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل من أزواجكم من بنين وحفظوا ورزقكم الطيبات أفبالباطل يذهبون بنعمة الله يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملكون رزقا من السماوات ولا شيء ولا يصدرون فلا تدركوا ذلك إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملكا لا يزن على شيء ومن رزقنا منا رزقا حسنا وينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أنتم تعلمون وضرب الله مثلا رجل يحمل ما بكم لا يقدر على شيء وهو وكل على مولاه أينما يؤتينا بخير هل يستوي هو من يقول له على صراط مستقيم ولله غير السماوات والأرض ما أمر السعد الله كلمح البصر والأقرب إن الله على كل شيء قدير والله خلق من بطونهم أمر لا تعلم شيء وجعل لكم السمع والبصر والأفئدة لم يشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ويمسكون إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم والله جعل لكم من بيوتكم وجعل لكم من دونها تستخفون يوم ظعنكم ويوم يقامون أصحابها وقوبارها وأشعارها فهدوا متعن إلى حين والله جعل لكم مما خلق ظلاله وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك تم نعمة عليكم أن يسلموا وإن تولوا فإنما عليكم البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن الكفر ولا يستعذبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا ينظرون وإذا رأى يشركوا شركاءهم قال ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فالقوا إليهم القوا إنهم لكاذبون فالقوا إلى الله يوم يسمى الله عنهم ما كانوا يكفرون الذين كفروا صدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فهو ما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أمر فسجئنا بك شهيدا على هؤلاء نزلنا عليك كتابا تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين